السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة رياكت جي اس. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش تخدمنا باليوز كونتكست، وقلنا في هذا الجزء هذا غادي نشوفوا كيفاش نخدموا باليوز ريديوسر. فشنو هو يوز ريديوسر كتكتبها هكذا ريديوسر. فإلا سبق لك خدمتي بريداكس، مع اني راك ما سبقلكش خدمتي بريداكس حيت مازال ما شفناش ريداكس، فمادام مازال ما شفناش ريداكس غادي نشرحوا داك الشيء بالخشيبات باش نفهموا. ومن بعد ملي غادي نوصلوا لريداكس غادي تلقى بان راك ديجا فهمتي في هاد اليوز، فهمتي، تلقى بانك ديجا فهمتي في هاد اليوز ريديوسر، وغادي تكون عندك واحد الباك جراوند. ملي نوصلوا لريداكس غادي يعاونك اليوز ريديوسر باش تزيد تفهم. مبغاش هاد اليوز ريديوسر تخرج. المهم كما قلنا فاليوز ريديوسر هو واحد الهوك اللي كتاخد ستيت هي اللي كيكون عندي فيها كيف قلنا ستيت اللي فاريابل ديال ستيت اللي عندي. ستيت اللي سبق هضرنا عليها من قبل، راه سبقنا هضرنا عليها. ستيت هي هادي هي ستيت. فهو كياخد ستيت اللي كيكونوا فيها لي دوني ديالك، لي بروبرتي اللي ولا الفاريابل اللي زدت اللي غتخدم بهم. من بعد سيدي هاد الفونكسيون هادي ايضا كتاخد الاكشن. هاد الاكشن شنو هي؟ اكشن هي عباره على فونكسيون، وهاد الاكسيون هادي هي شنو غادي تنفذ. مثلا الا وقعت لنا واحد الحاجه في الستيت، ها شنو غادي تنفذ، فهمتي. وهاد الاكسيون هادي كتكون دائما مرتبطه بواحد التيب، ولا كيكون عندها واحد النوع، كيكون عندها تيب. حنا داك التيب حنا اللي كنحددوه. مثلا كنقولوا له الا كان اد كونتاكت، مثلا اد كونتاكت الاكسيون التيب ديالها هو اد كونتاكت، فكتنفذ الفونكسيون اللي هي اد كونتاكت، فهمتي. وإلا كان التيب ديالها هو ديليت كونتاكت كنفذوا الاكسيون اللي هي ديليت كونتاكت، وهي ماشي. هذا هو التيب هو براسو راه كيرمز غير لواحد الفونكسيون اللي غادي تنفذ. فاحنا غادي ندوزو نزيدو واحد الريديوسر ديالنا وغادي نشوفو المهم داكشي بالشرح. فغادي نزيدو واحد نسميوه count reducer جي اس. فهو كيف قلنا غادي يكون عبارة على فونكسيون اللي كتاخد ستيت والاكشن. فغادي نقول count reducer قلنا كتساوي فانكشن اللي كتاخد ستيت وكتاخد الاكشن، فهمتي. من بعد سيدي كنخدمو على داك الاكشن، كنتيستيو الاكشن شنو كتساوي. غادي نقولو switch action وان تايب، يا اما switch اما خدم بسويتش ولا خدم باف. يعني الا كانت الاكشن بوان تايب كتساوي واحد الحاجه دير واحد الحاجه، كانت كتساوي واحد الحاجه غادي دير واحد الحاجه اخرى. كنجي لهنا كنديرو export default السميه ديال الفونكسيون ولا ديال الريديوسر. وهنايا غادي نتيستيو، غادي نقولو كيز الا كانت increment يعني زيد واحد، غادي نزيدو واحد. شنو غادي نريتورنيو؟ غادي نريتورنيو ستيت. فاحنا في ستيت غادي تكون عندنا واحد الفالور اللي غادي نانكريمونطيوها. هاد ستيت هادي ولا ماشي هكذا، غادي نديرو ريتورن، غادي نريتورنيو الكاونت، والكاونت غيكون كيساوي لنا ستيت كاونت زائد واحد. فغنزيدو واحد على ستيت. هادي بالنسبة كيف قلنا الانكريمنت. فإلا كانت عندنا العكس، كانت عندنا الديكريمنت، فدابا غير تبعني وغادي تفهم الديكريمنت. دابا غير تبعني في هادشي ومن بعد غادي نشرحو داكشي. هنايا الديفولت ضروري ما خصنا تكون عندنا واحد الديفولت. فاش كنخدمو بالسويتش غادي نديرو ريتورن زيرو، يعني بار ديفو غنريتورنيو غير زيرو. هنايا غادي نقصو. هنا الا كانت عندنا الاكشن سميتها انكريمنت غادي نريتورنيو كاونت كيساوي ستيت بوان كاونت زائد واحد، يعني الفاريابل واحد الفاريابل غتكون في ستيت سميتها كاونت غنزيدو عليها واحد. وإلا كانت ديكريمنت ديك الفاريابل غنقصو منها واحد. وإلا ما كان والو الديفولت غادي نريتورنيو زيرو. دابا خصنا الانيشال ستيت. شنو هي الانيشال ستيت؟
هي داك لا فالور بار ديفو، هي الكاونت اللي هضرنا عليها. هاد الكاونت هادي خصنا نزيدوها في ستيت، وباش نزيدوها في ستيت غادي نجيو لهنا لاب.js هنايا، وغادي نجي لهنا غادي نزيد واحد الفاريابل غنسميها initial state. ممكن تسميها اي حاجه بغيتي، هي بار ديفو سميتها initial state. هاد الانيشال ستيت هادي غادي نعطيوها count يساوي لنا 0. فدابا حنا شنو عندنا هاد الفاريابل هادي count كتساوي لنا 0. دابا غادي نزيدو اولا بعدا خصنا نريكوبيريو الريديوسر ديالنا. غنقول import count reducer from من هنا من count reducer، ومن بعد غادي نخدمو به. شنو غادي نقول؟ غادي نجي لهنا غادي نقول const. فكيف قلنا الريديوسر فيه state وفيه واحد الفونكسيون عاوتاني سميتها dispatch، وغادي نقول react use reducer، وغادي نعطي الريديوسر اللي غادي ياخد ومعاه الانيشال ستيت. فالريديوسر هو الكاونت ريديوسر اللي زدنا، وهنايا الانيشال ستيت. وهو هنايا شنو قلنا؟ كيريتورني لي ستيت والديسباتش. فالستيت فيها غادي يكون فيها هاد الكاونت كيساوي 0، والديسباتش هي باش غادي نحدد اش من اكشن اللي غادي تنفذ. فهمتي؟ دابا غادي نجي هاد البوطون هادي اللي كانت عندي هنايا اللي كنا دايرين بلاصه تشينج تايتل، هنايا غادي نردوها كيف كانت من قبل بلاس، وهنايا المهم، وهنايا بلاصة هاد الاشتري غادي نافيشيو غير يعني الكاونت. فعندي state.count كيف قلنا state فيها الكاونت. الانيشال ستيت فاش كنعطيها هنايا كنعطيها هنا راه اوتوماتيكيا ستيت كيولي فيها داك الكاونت. فهنايا فاش نكليكي على البوطون كيف قلنا البوطون ديال الزائد غادي نقول dispatch. فهاد dispatch هادي هي اللي كنحدد الاكشن اللي غادي تنفذ. فهاد dispatch هادي كتاخد type. التايب هنايا اللي قلنا هو increment. increment. وهنايا عاوتاني العكس ديال increment. هنايا غنديرو decrement. هنايا العكس decrement. فدابا إلا جينا هنا actualiser فعندنا شنو عندنا هي كيف كتشوف state فيها 0، count فيه 0. حنا هداك الكاونت اللي زدنا هنايا عطيناه للريديوسر فريتورنا لنا هنا state اللي فيها هي. شوف فاش كنحط الكيرسور كيقولك state فيها count والكاونت فيه 0. فدابا إلا جيت كليكيت هنا على الزائد فولات 1، زادت 1. شتي فاش كل ديكلونشا هنا فاش كليكيت على واحد بواسطة هاد ديسباتش هادي اللي كيعطينا اليوز ريديوسر كيعطينا هاد ديسباتش هادي بواسطتها اللي هي حتى هي فونكسيون كنعطيها الاوبجيكت. هاد الاوبجيكت فيه تيب اللي غادي يتنفذ، وهداك التيب هنا حددناه هو الانكريمنت. ولا جينا لهنا للكاونت ريديوسر فراه ديجا هنا في الاكشن كنتيستيو على التيب. الا كان انكريمنت كنزيدو 1، كان العكس ديكريمنت كنقصو 1، ما كان والو كنخليوها 0. فهمتي؟ وهنايا كنديرو العكس. هنا عاوتاني التيب ديكريمنت جينا نزيدوها هو كيتزاد، الا نقصنا كينقص. فهمتي؟ فهذا هو اليوز ريديوسر وهذا هو الدور ديالو. ولكن كنظن فاش غادي نوصلو للريداكس فالريداكس غنشوفوها مور هادشي راك غادي تزيد تفهم. فهو غير في الاول كيبان شويه كونفيوزين، يعني شويه مبهم مفهومش. ولكني من بعد مع لا براتيك وهذه من غادي نشوفوا حوايج اخرين. فمازال غادي نعاودوا حتى هذا البروجي اللي درنا هذا ديال الكونتاكت غادي نعاودوه في ابتداء من الجزء القادم. غادي نعاودوه بالرياكت هوكس، وربما نشوف الا كان نزيدو هاد الريديوسر ونزيدو نشوفو نطبقوا هادشي اللي درنا هنا نطبقوه. فهمتي؟ دابا المهم الخلاصه من هادشي هو ان الريديوسر هو واحد الفونكسيون اللي كتاخد ستيت وكتاخد الاكشن، ولا بناء على الاكشن اللي تعطات لها
كتموديفي واحد الحاجه في الستيت. كما درنا حنا هنايا كنريكوبيري داك الفانكشن اللي هي ريديوسر وكنعطيها اليوزر ريديوسر وكنعطي معاها الانيشال ستيت، حيت كيف قلنا هنايا كياخد الستيت وكياخد الاكشن، فضروري ما تعطيه الانيشال ستيت، وهذيك الانيشال ستيت هو كيريتورني لك واحد ستيت وواحد ديسباتش. هنايا في ستيت ريكوبيرينا الكاونت اللي عنده زيرو، والديسباتش راه اون فوا كتكليكي على شي فونكسيون ولا كتحدد التيب كتاكزيكوتا واحد الاكسيون. فاش كتحدد انكريمنت كتاكزيكوتا هادي، فاش كتحدد ديكريمنت كتاكزيكوتا هادي، فاش ما كيكون والو راه كيريتورني لنا الزيرو. فهذا ما كان فهمتي، هادشي اللي كاين، هذا هو بخلاصه ولا بسرعه اليوز ريديوسر. فغادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم فين غنعاودو هاد الكونتاكت اب اللي زدنا، غادي نعاودوها بالرياكت هوكس.